دابا غادي ندوزو la création des tableaux statistiques et représentation graphique de la variable quantitative. دابا نديرو la création ديال هاد la variable quantitative، يعني شي حاجه اللي كتكون عندنا chiffrée. قالك l'objectif هو نكالكوليو les fréquences et représenter graphiquement la variable continue. دونك هنا ما غاديش يكون عندنا diagramme en secteur بحال اللي كيكون عندنا في la variable qualitative، غيكون عندنا l'histogramme حيت عندنا la variable continue. ملي كتكون عندنا la variable discrète في الكونتيتاتيف كنحتاجو diagramme en bâton. دابا عندنا l'histogramme غادي نديرو ان شاء الله. المهم هذا هو ليكزامبل ديالنا صفحه 36. غنحاول ندير لكم هاد لي زيتاب هادو. قبل ما نديرو لا كرياسيون ديال يعني ديال لي فاريابل ديالنا غادي نمشيو نديرو سونتر دي كلاس، غادي نحسبوهم باش تسهل علينا المأموريه. 20 زائد 30 50 على 2 25، 30 زائد 40 70 على 2 35. حتى كنساليو هادشي كله كنلقاو لي سونتر دو كلاس ديالنا. هنا عندنا اكسبورطاسيون لو تيب نيميريك، la mesure échelle، عندنا effectif numérique échelle. لحقاش عندنا فاريابل كونتيتاتيف هاد المره، راه عندنا غير فاريابل وحده هي هادي ليكسبورطاسيون هي اللي غادي ندرسوها، ولكن ضروري كنديرو ليفيكتيف ديالها يعني باش غادي تخرج لنا في لا سيزي دي دوني، يعني كل وحده بالريبونس ديالها. ضروري كنديرو ديك افيكتيف باش ملي كنديرو لا بونديراسيون يعني كتخرج. هنا ليكسبورطاسيون عندنا السونتر الاول فيه 15، عندنا السونتر الثاني 25، عندنا السونتر الثالث 35. غادي نديروهم كاملين حتى نكملو. علاش هنا ما درناش يعني لا كوديفيكاسيون؟ حيت ديجا عندنا نيميريك، يعني عندنا هنايا نيميريك ما كنحتاجوش لا كوديفيكاسيون في لابروش في لا فاريابل كونتيتاتيف. كما كتشوفوا دابا انا كملت ليكسبورطاسيون. دابا نمشيو للافيكتيف، غادي نعطيو لكل وحده ليفيكتيف ديالها ونبقاو هكا حتى نكملوهم كاملين. اول ايتاب اللي كنديرو هنا عندنا افيكتيف، خصنا نديرو لا بونديراسيون ديال لي زوبيراسيون بار l'effectif. هاي effectif كنديرو pondérer les observations. اوكي من بعد كنديرو statistique descriptive effectif، كنديرو لا فاريابل ديالنا. حنا بغينا الفريكونس، نمشيو دياغرام كنكوشيو هيستوغرام حيت عندنا هنا الفاريابل كونتيتاتيف كونتينيو، كنديرو poursuivre. كون كانت عندنا ديسكريت غنديرو دياغرام اون باتون، كون كانت عندنا فاريابل كاليتاتيف غنديرو دياغرام اون سيكتور. تنديرو poursuivre كنديرو اوكي. هاكي كيخرج لو ريزولطا ديالنا. عندنا ليفيكتيف هي عندنا 10، عندنا لو pourcentage 11، pourcentage valide يعني الفريكونس كومولي. هنا عندنا ليستوغرام حيت فاريابل كونتيتاتيف كونتينيو. ولا بغينا نخرجو مثلا يعني حيت لا فاريابل كونتيتاتيف راه يمكننا نحسبوا لها ماشي غير الفريكونس، يمكننا نحسبوا لها الفريكونس الميديان لو مود، يعني كاع هذوك لي كالكول اللي طيحوا لكم في بالكم نقدروا اننا نحسبوهم.